نشرو ficelle. شايلا ficelle يبيعه اللي يبغي ficelle. دوك نقول لكم وين، في طريق تلاغ، كوشة تاع rue du Soleil. شايلا يبيع، يخدمه من 3 غادي، ما يبيعش الصباح، يبيع غير حشيه، يجي رقيق وطويل، spécial تغزغيز. واختها اليوم قلت لها بدلينا، راه بوراك بوراك، انا بوراك ما ناكلهاش بالزيت، بوراك ناكلها كوشة، ديرها لي في كوشة. قلت لها بوراك اليوم بدلينا، اليوم ديري لنا معقودة، بدلينا شوية ولد عمي، شوية معقودة اليوم، معقودة بالمعدنوس والثوم قالت لي نديرها فرماج، ما ديريها لا فرماج لا والو، ديريها معقودة normal بطاطا. هنا جميعه غادي تمشي شوية، نقطعوا الطرام لهيها، voilà نقطعوا hop، نشرو ticket. شحال عندي الصرف ولا ما عنديش يا خو؟ والله لا 3005 عندك، الاخرين بعد دروك عندي غير البي. نطلعو نضربو الطرام، نعودو الى وسط المدينة باذن الله. voilà جميعة هنايا، الناس دير pause، تزيد تريح كراسة على jeunesse تاعنا. الساعة تشير راها 12:10، 12:10. ندو ticket نهودو لوسط المدينة. الترام هذا راه رحمنا والله. جامعة جيلالي اليابس، كلية الحقوق والعلوم السياسية، 19 مارس 1962. نبيع ticket والله ما عقلت بالي هي هذا. هنا خطرة فين ميتكم هنايا يبيعوا التقليدي ويبيعوا هنايا. نعاودو كش منا نعاودو نولو في الإعادة إفادة. نبيع ticket ليها je pense، sinon نشرو في l'appareil ليها. جاي طرام خو إيه، شرو له ticket منا و ça y est l'appareil و ça y est مبلع. انا تاني كرا مبلع، شوف كيش مبلع. ها هو جاي الطرام، مش انا يبلعوا، ما فهمتش انا في البلاد محلول، هنا كذلك مبلع، فهمت؟ انا صح un jeune normal، اي ولا الكبار كيديروا مساكين c'est compliqué، راك فاهم العفسة كيفاه، vraiment compliqué. كبار بيعرفوا شحال تصوالح électronique. ندو نشرو ticket منا راه الطرام فايت. Les DZ، j'ai profité l'occasion مادامني في سيدي الجيلالي، قلت من بن حموده ولينا قدرنا الطرام، من la Macta deux قدرنا الطرام ولينا رانا في الجوهرة. ثاني كاين السوق هنا تاع 400، ثاني ما شاء الله فيه الخضر والفواكه. OK، وهنا وين يحط خونا امين تاع الزيتون، يبيع الزيتون. OK، هذه جوهره هنايا السطاد. لا في بالي يبيعوا point de vente تاع البيع، ماشي يبيعوا، يبيعوا الدجاج ما فيها والو، خاوية. Mais كان لا دجاج لا يحزنوا rien. نقطة البيع حاطين هنايا. يبيعوا غير البيض، يبيعوا غير البيض. هذه ملبانه هنايا، يبيعوا les produits تاع مدينة سيدي بلعباس هنا، les camemberts و les fromages وكلش. ها هو امين، شوف امين، ها جوهره، ها البوكسر تاع امين، صاي. يا خويا رانا عند امين. شوف الزيتون، même امين، même في رمضان الناس مين ترقد امين ينشط. سمعت؟ Voilà ها هو الزيتون تاع امين ما شاء الله. ولا خونا معانا هنا ثاني يتهلا. نحطوا. راهم عادك يحطوا هذا وراهم نايضين هما ثاني، راهم كي les vampires ما ينوضوش بكري، راهم عادك يستفوا في السلعة تاعهم. راك تشوف سبيتوا البيض اليوم. بيض شحال راه البيض؟ بيض قول له امين، بيض قول له. شحال راه امين بيض؟ بيض كان عندي ولا داير 50. 50 وعند امين؟ عندي انا هنايا 53، بصح هذه 53. خشينه. اه خشينه، فخشين. ها راه. صاي دوك نجي نشوفها. شوف يطير التليفون، دوك نجي نشوفها ندوقوا حبه، معليش؟ صحتك. او خويا بسم الله. Attention. ما شاء الله، كاين شامبينيون. شامبينيون كاين تاع جديد. اخويا كاين شامبينيون، كاين تاع دير لي. Champignons verts. شوف وصل لي دروك نديه معايا منا ونعطيها باش غادي منا ونعطيها. شوف شامبينيون ما شاء الله. كاين حبه وكاين اصل. على بالكم راني نهضر معاكم والريوق راهم في فمي والله العظيم. كي جاعت امين نقعد الريف. امين ديري شوية داك ماشي champignons. Maïs. Maïs. الدرا. اي درا، ديري شوية تاع درا، ça va شوية كاش courage. هو. غير هو يا ما شاء الله امين والزيتون. خويا اللي بغى الزيتون عند امين ماشي ailleurs، هنايا عندك 400. تقول لهم كلمة نفوتوك les DZ، تقول لهم كلمه، اي قول لهم كلمة هكاك باش يعرفوك، راهم يعرفوك. كاسكيطه شابه راه دخل خويا تاع ال NBA. مدها لك رضا. مايكل جوردان، هذه تاع جوردان. جرداني. مدها لك رضا. قول لهم كلمه، قول لهم الشعب العباسي اللي بغى يجي عند امين ما تلقوش امين، تلقوا خويا هنا. حكيم. تلقوا حاكم. اقسم بالصحة. قال لكم حكيم، صوموا بالصحه، هيا يتهلا فيكم حكيم. ها هو خويا الدرا يا خويا. امين امين امين. ما هاد الصوالح كيما قال لك. رعول ونشا. المخفي صدق صدق على خوتك. بارك الله فيك. اللي قد عليها. Oui صاحبي، اقول له. دوك نروحوا نوريكم البيض عند امين، يتهلا فيكم. قد شاف البيض. هادي باش واحد انا كنت في الكاتسون، على بالك واحد دخل في واحد في اللوطو كلا على 10 خريمات كاع طايره هنا اللايف خرجت في الأرض. قول والله فيها. ما كيصيروا هاد الصوالح. قطع دروك تشرب الماء ولدت. مسكينه. والله حوست عليها شي 13 راني درتها. صدق عليك صدق عليك. هذا انا نبغيها سلاطه. هكا يلا. لا زيد زيد زيد، دير دير امين، دير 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 براك غادي تصرف لي، واه دير. زيد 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 امين زيد، والله زيد. هيا مليح هيا. خرجت على بالك راني قاعد بلا صرف بان باش نشري ticket في الطرا، ما عنديش كي ندير نشري ticket. هيا الحمد لله، هيا ما شاء الله زيتون راهي شاهيه محاينك. انا نضاري كي نجي عند امين ندوق، جايتني bizarre mais ما دوقش، جايتني bizarre وراهم يستدفوا في السلعة ما شاء الله. الجمعة اللي فاتت. لا الجمعة اللي فاتت كنت مقلق. وجيتي دوق تفاح. كنت مقلق. ما نساك. Très bien très bien عليك، voilà. واه هذا هو l'option هذه يا امين، باش ما يخسرش. بارك الله فيك سي امين.